الإسلام أباح فقط طريق واحد للاسترقاق، وفتح 100 طريق للعتق. بأقل حاجة بيمين أنت تقولها بتعتق، فما بالك يعني قديش الأشياء اللي فتحت للعتق وجعل لها ثواب عظيم هذا العتق. فهؤلاء لما يكونوا كعبيد وإماء ويدخلوا في المجتمع ويتعلموا ويكون داخل البيوت، هم هذه ضرورة، هم دخلوا صاروا جوا المجتمع ويدهم سفلى، ينظرون إلى المسلمين، إلى حياتهم، إلى حسن المعاملة اللي ذكر سيدنا النبي وأوصى فيها في التعامل مع العبيد والإماء. حاجة حقوق عظيمة وواجبات كبيرة على من يملك عبده، وكيف يعامل بالحسنى وزيادة. قال سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم: من كان لا أخوه تحت يديه فليطعمه مما يطعم وليلبسه مما يلبس، ولا تكلفوهم ما يغلبهم، فإن كلفتموهم فأعينوهم، إخوانكم خولكم جعلهم الله تحت أيديكم. شايف هذا بيتكلم على العبيد، العبد. شايف؟ فالحاصل حسن المعاملة. ومنهم من أصبحوا بعد ذلك علماء. هذا اللي كان مع سيدنا ابن عباس، عكرمة مولاه، هذا سيدنا ابن عباس كان مربطه بالسلسلة عشان يعلم القرآن. كان مولاه عنده كل شوية يشرد، يقول له: تعال أعلمك غصبا عنك. قال: فقرأت عليه القرآن 3 مرات أسأله عن كل آية. شايف؟ ونحو ذلك. فهؤلاء أصبحوا علماء بعد ذلك، يشار لهم بالبنان، وهم الذين حملوا العلم، هم الذين حملوا العلم. حتى القصة المشهورة دي، قال له: من في تلك البلد؟ قال له: فلان. من هو؟ مولى. من هذا؟ مولى. من هذا؟ ولين في الآخر لما جاب له اسم واحد من العرب قال: ريحت خاطري، انت ما في ولا عربي يعني متصدر للعلم، ما في. فين العرب؟ شايف؟ نافع مولى ابن عمر، مولى ابن عمر كان يعني شايف. القراء كلهم لا يكاد يوجد فيهم عربي يعني إلا عبد الله بن عامر، وتكلم حتى كمان فيها يعني. هو كان يقولون: لا ما انت عربي، ويزعل ويتنرفز عليهم عبد الله بن عامر. كان وتيجي للمحدث، تعال للمحدثين وشوف من فيهم من العرب الأقحاح. وفي ناس عاد عشان العروبة، ما العروبة يقول لك: لا هو أصله عربي. لا، ما هو أصله عربي، يعني ليش اللف والدوران هذه؟ خلاص اعترفوا أنه هذه الأمة هذه عالمية الإسلام. هؤلاء الذين كانوا عبيد في يوم من الأيام أبنائهم أصبحوا علماء وصار لهم تصدر. أهل العربية أئمة العربية كلهم من العاجم. الحاصل أنه حتى لما فتح باب العتق هذا، الله سبحانه وتعالى ذكر وأشار أنه سيأتي يوم ما حيكون في عبيد. شايف؟ شرعا، لأنه زي ما قلنا ضيق الأمر كثيرا. يعني أبدا لا يصح أنه إنسان يروح يسرق ناس من قرية ويستعبدهم، لا يجوز. اعتبرت من أكبر الكبائر. ورجل باع حرا فأكل ثمنه، اعتبر من أكبر الكبائر هذه. ففي القرآن قال ربنا سبحانه وتعالى وأشار إلى ذلك: فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم. فمعناته حيجي وقت ما حتجد الرقاب هذه التي تعتق، وستضطر تذهب إلى البدائل.